واهلين واهلين، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. انا ça va الحمد لله. شوفوا اليوم قلت لماما ما ندخلش كاع للكوزينه نعاونك في الفطور. alors اليوم خاطيني الفطور، حندير لكم حاجة حلوة هكا لليل. من premier jour تاع رمضان وانا نقول لكم نديرو بقلاوه ب la pâte à filo. alors اليوم درناها كيف كيف. شوفوا درت la pâte à filo، حليتها، ديت زوج ورقات، درت لها الدهان من الفوق، ومن بعد هذيك درت لها la farce اللي كانت 3 كيلات كاوكاو مع كيلة تاع مكسرات. قلت لكم كيلة تاع مكسرات مع كيلة غير ربع سكر لموها. مزهر. شوفوا مش تطموها تقول شي عجينه، لا لا، لازم تجي مفتته كيما الحشو تاع البقلاوه التقليدية العادية اللي ما نديروها، يعني ماشي كيما les cigares ولا الحشو حيجي مفتت. موراها نرولوها كيما وريت لكم في la vidéo، نسيو نكمشوها كيفاش هكاك نكمشوها يعني، ونعاودو ندهنوها بدهان من الفوق باش تحمر لنا مليح، ونحطوها طيب في النار تكون ماشي قوية باش تجيكم لداخل مقرمشه وطيبة مليح وتحافظ لكم على القرمشه تاعها. موراها نعسلوها. شوفوا العسيله تكون باردة والبقلاوه تكون سخونة. درتها بكري وخليتها تريح، ومن بعد هاتيك مور الفطور رحنا نديرو انا واختي لاتاي. دون الماء والسكر. لاتاي تاعكم بالكم تشلوهش، وكان ما تشلوهش حيجيكم كحل ولا تاي مش حيعطيكم هذيك la couleur الشابة. شوفوا لي بقلاوتي بنينه ولا ماشي بنينه؟ بنينة. كنت شريت باطا قلب اللوز مع les tartelettes، alors حطيتهم في الطبسي وهادو هاك مكان. ماما ما تحبش قلب اللوز، alors شريت لها حبه تاع قطايف.